بناء على طلب الزميل المؤرخ المحامي الأستاذ علي كولو الذي يقوم بنشر ما أرسله إليه من مقالات عن الشخصيات الحموية الكردية، فإنني أورد فيما يلي بناء على طلبه موجزا عن سيرتي الذاتية. أنا من مواليد حماة عام 1944 من أسرة كردية. جاء أجدادنا الأوائل إلى حماة من كوباني يعني العرب منذ حوالي 200 عام. تابعت دراستي في حماة حتى حصولي على الشهادة الثانوية عام 1963، لأنتسب في نفس العام إلى الجامعة السورية جامعة دمشق حاليا إلى كليتي الحقوق والأدب الفرنسي. مارست تدريس اللغة الفرنسية في ثانوية حماة منذ عام 1964 حتى عام 1968، حين التحقت بالشهر العاشر عام 1968 بالخدمة الإلزامية، وبقيت حتى عام 1974. وكانت خدمتي الإلزامية جميعها بالقطاع الشمالي من الجبهة، حيث شاركت بحرب الاستنزاف وحرب تشرين، وهذه صورتي في أول إجازة لي بعد حرب تشرين 73. بعد تصريحي من الجيش تم تكليفي بعدة مهام إدارية: رئيس دائرة التخزين والحركة في المؤسسة العامة الاستهلاكية، ومشرف على مراكز التجزئة في المؤسسة الاستهلاكية بحماة، ثم مدير فرع مؤسسة انترميتال بحماة حاليا مؤسسة العمران، ثم مدير معمل البرسولان بحماة، ثم مدير مطاحن أبي الفداء بحماة. استقلت من العمل الوظيفي عام 1987 حيث انتسبت إلى نقابة المحامين. كنت مهتما بالبحث التاريخي منذ دراستي في الثانوية، وكنت أطالع الكثير من الكتب وأستمع إلى حكايا وقصص الآباء والأجداد. كتبت الكثير من المقالات عن عدة شخصيات في جريدة الفداء وجريدة الثورة وجريدة تشرين. ألقيت العديد من المحاضرات عن شخصيات حموية وتاريخية مثل الطبيب الشاعر وجيه البارودي، وشاعر العاصمة بدر الدين الحامد، والعلامة الشيخ محمد الحامد، على منابر المراكز الثقافية واتحاد الكتاب العرب والأندية الأدبية في معظم محافظات القطر. حيث أنني صديق لاتحاد الكتاب العرب، وقد تم تسميتي باحثا. ترجمت عدة قصائد من اللغة العربية إلى اللغة الفرنسية، ومعظمها كانت لنزار قباني، حيث نشرت في جريدة لوريان لوجور اللبنانية ولوكانار أنشيني الفرنسية. تقاعدت من مهنة المحاماة عام 2012، لكنني ما زلت أتابع الكتابة باحثا عن شخصيات تاريخية كان لها بصمة واضحة، سواء في عالم السياسة أم في عالم الأدب أم في عالم الاقتصاد أم في عالم النضال. إن جميع ما أكتبه عن الأعلام والشخصيات إنما من خلال ما قرأت وما سمعت وما شاهدت وما عايشت.